خليش يخرج. راكم غير فكرتنا زروق الصباح جبنا في الساشيات. L'équipe، السلام عليكم، صباح خير عليكم، نهاركم زين. قلت لك واش هضرت معاك الزروق، انت غبي. كنت جيب لنا دوك. والله غنتهاوش انا وياك. قلت لك ليك تا جبدو دخلوا داخل. الامهات، العمات، الجدات، الخالات، المحظوظات، لازم تركزوا معنا. والله كي ما تركزوش معنا تسمى ما راحينش نديروا l'affaire. هذه ال porte-paille راهي متوفرة في بالله على سومه هبال، سومه رعده، سومه عسل، سومه لوز، سومه في الشبوبي، سومه مريضه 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 مريضه. السعر تاعها، تفضلي اختي تفضلي. السعر تاعها، هات ال pack هذاك، السعر تاعها ما يقولوا 70,000. يوت ال pack هذاك، هز ال pack هاكذاك. صحيت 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 صحيت، هكذا نخدمو اليس. السعر تاعها 70,000، يعني سومه هبال، سومه رعده. La quantité كيما راكم تشوفوا فيها متوفرة بقوة. تسمى كاين امهات يقول لك هي ماهيش متوفرة، واي كذا واي منو من هيه. المهم راهي متوفرة بقوة قوة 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 قوة. كثروا ال partage برك، الامهات، العمات، الجدات، الخالات، المحظوظات. السعر تاعها راه 70,000. صباح الورد، صباح الفل والياسمين. القصعه كذا من هي راهي متوفرة ثاني نفس الشيء. جبنا لكم ال Multismart، الامهات، العجانات، كذا منو من هي، يعني اي سلعه راهي كاينه متوفرة في بالعلم. نبداو بالعجانه بومان 3,050,000. الكوكوطه ثاني راه متوفرين من حتى 36 لتر، يعني كاين النوامر وكل، راهم كاين النوامر كامل. ال presse ثاني نفس الشيء، كاين الصغير، كاين ال moyen، كاين الكبير، يعني كيما نقولوا حنا un tasse، trois tasses، six tasses. نزيدو نروحوا لبلاصه خلاف. ال panineuse ثاني متوفرة الاحجام وكل. زيد نفس الشيء porte-maquillage ثاني راهي متوفرة بقوة. كثروا لنا ال partage، الامهات، العمات، الجدات، الخالات. يعني رانا عندنا سلعه في الشبوبي، سلعه فاش في الشبوبي، سلعه لوزي، سلعه مريضه. على بالك مانيش قادر نقدم ليه لخاطرش la connexion راح يروح، يزيد يعاود يتكوبا ال live، يزيد يعاود يروح المشاهدين، يزيد يعاود نجيو نلموهم بالذراع. وال signal راه بقوة. ال sèche-linge راهي متوفرة في باللعله. القصعه راهي متوفرة ثاني نفس الشيء. قول لهم الطاجين راه متوفر، هذاك اللي بالطاس ثاني peignoir اللي بالطاس تاع les bébés ب 75,000. سومه هبال، سومه مريضه، نعتني من حبه يشوفوها. زيد voilà très bien صح. التزروق راك مدير فوق زوج حبات، زوج حبات شون تشوف راك فيها، وراك فيها. صحيت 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 الزروق بسلامتك فحل. زيد روح صوتي لهذا. ها يا نظيف الزبير يا زيد سيد، والله غنظيف. يفوتوا يدخلوك اليوم ما تسيقش. من هي عليها، من هي النبي عليه الصلاة والسلام عندي عليها نهي انك الناس تدور وتكنس، مش في النهار. الصباح كي تنوض الصباح سيق صحيت، كي يفوتوا يدخل لك اليوم ما تسيقش. والله معليش، هذه ديرها قانون في راسك، ديرها قانون في راسك. كي يفوتوا يدخل عيب، عباك client يتحرج، انت تضرب بال balai قدامه هو عاقب يقول لك بالك شنو يزعق فينا، يقول فهمتني. مش وقتها الزبير، قلنا مش وقتها الزبير. احشرها لهنا وخليها هات الزبير. حنا نهضروا الزبير، وكاين واحد القوم هكذا يكون الخدام يكونوا سلم يضربوه يزعكوه. والله كيما نهضر معاك تعرفوا يا اخي القوم هكذا، ما نذكروش لهنا، ما نشخصوش في ال live. اقسم بالله اسمع اخي اصحابك اخي خدموا معاك، كون يكونوا سنهم الخدام في النهار يزرقوه يضربوه. شفت حنا كيما نقولوا حنا واحد مثلا واحد قتل واحد، هما هكذاك ثاني كي يكونوا سنهم واحد ثاني نفس الشيء. حنا هنا ما نكونش في النهار على جال على جال client يتحرج، تجي يقول لك هو يزعق فيا، يقول لك فهمتني. الناس لا غالب العقول خاطبوا الناس قدر عقولهم. كاينه ولا ما كاينش المشاهد؟ المشاهدين اللي راه معنا لهنا بالك شي يفهموني، وكاين الناس ما يفهم، العجايز ما يفهموني، على بالهم باللي تسيقوا عليه هنايا وال client يدور. الامهات ثاني نفس الشيء. جبنا لكم هذه الطرشونه راهي متوفرة، حجم كبير، حجم صغير، حجم متوسط، d'accord تاع المطلوع كذا من الكيسان ثاني نفس الشيء تاع القهوة، coupe-glace، النوامر الكل. زيد عندي ما نقول لك مدام، يعني السلعة راهي متوفرة بقوة. وشني اللي عدين موش عارف يعدل، شغل حطيناها الله غالب، هذيك شغل تاع رمضان وخلاص. قالوا لنا جيبوا لنا السلعة اللي في العبيدي، انا جبنا لهم السلعة اللي في العبيدي. les coupe-glace راه متوفرين، النوامر وكل موديلات وكل اي موديل يعني تحوسي عليه راه متوفر. وشنو الله غالب كيما نقولوا حنا العديل هاكي تعرفي، ما تضحكيش علينا وخلاص. انا نتعلموا بشوي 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 نعودوا نعرفوا نعدلوا مليح السلعة. تاع الفلو ثاني راهي متوفرة 25 في 6، كيسان ب 45 نفر متوفرين. سميه كون سي بسكوتش ديال من فوق هكذا كيبشع الكاس هكذا. المهم ما يطيحش وخلاص. زيد البيدون تاع الدقيق ثاني راه متوفر، حجم كبير صغير متوسط كذا منه من هي. نزيد نديكم منا البلارات، يعني السلعة اللي من هي ماهيش كيما اللي منا. المشاهد راه يشوف هكذا ليش تيشوف شوية les soupières هذو زيدوا طرحوهم. زبير les soupières حرص عليهم يطرحوهم الطاجيرات، راهم كسروك الزجاجة هنا وما حلبوكش. ايوا والله ما حلبوك. الطاوه هذه تاع 25 فريم متوفرة في بلعله. اي ما تبانش، ديرها لثم توقف في الباب لهنا دوك تخلص الزبير هكذاك. صحيت sachet congélation فرغ منه الزبير وما عندكش. اني قلت له الامهات ما عنديش كيف نصور لكم ليه شوية العوايل. جبت المغارف اللوزيه والله مازال. الله يا خويا تستاهل كل خير، ميرسي صباح الخير. قتلتونا كل يوم جديد.